خلاصة الحرب، داكشي اللي واقع دابا. الهدف ديال الحرب حاليا هو يتحل مضيق هرمز، يعني نرجعوا للحالة اللي كنا فيها قبل الحرب. الخبر المفرح هو انه كاينه مفاوضات من خلال وسيط، يعني ماشي كيهضروا مع بعضياتهم. الامريكان الو باكستان قولي لايران، باكستان كتقول لايران، ايران الو باكستان قولي للامريكان. المشكل والخبر الغير مفرح هو ان الامريكان دارت 15 شرط عطاتهم لباكستان باش توصلهم لايران. ايران فاش شدات دوك ال 15 شرط جابتهم شداتهم كمشاتهم لاحتهم في الطرو ديال الزبل، وجابت واحد الشروط ديالها وعطاتهم لباكستان باش باكستان تعطيهم الامريكان. الامريكان شدات دوك الشروط من باكستان، شداتهم قراتهم ما عجبوهاش لواتهم بحال هكا حطاتهم في الزبل. ناس ترامب قال لك اسيدي بانه حنا غنطلعوا المده ديال 5 ايام اللي حطينا باش اننا نضربوا المفاعلات النوويه وداك الشيء ديال الطاقه، يعني باش انهم يشلوا ايران غيمددوها ل10 ايام. المحللين تيقولوا بان هذه خدعه استراتيجيه وتكتيك باش انه يربح واحد 10 ايام ديال الوقت باش يعرف كيفاش انه يدي قوات بريه ومظليين ينزلوا في جزيره ايرانيه باش انهم يسيطروا عليها. يعني غادي تكون حرب فيس تو فيس، يعني وجها لوجه. اول مره غتوقع في هذه الحرب هذه وفي هذه المواجهات انه يكون جندي من هنا وجندي من هنا واعطيني نعطيك. المشكل هو ان ايران فهمات هاد الخديعه ومشات كتوجد الغام في الجزيره، يعني قنابل وفخاخ وبزاف ديال القوالب كتوجدهم باش اذا وقع هاد السيناريو يلقاوهم واجدين. بمعنى ان الغايه ديال الحرب حاليا هو انه يتحل مضيق هرمز، والطرق باش انه يتحل خص مفاوضات ولا الحرب تستمر. المفاوضات حاليا فشلات، ولكن كاين واحد المستجد. البارح ولاول مره ويتكوف اتصل شخصيا، وقع بيناتهم اتصال بينه وبين وزير الخارجيه الايراني. اش قالوا اش ما قالوش، واش اتفقوا واش ما اتفقوش، لحدود اللحظه مازال ما بان حتى شي حاجه للعالم. ولكن الواقع اللي تنتفرجوا فيه واللي تنشوفوه راه ماشي امريكا ضعيفه ولا ما قاداش ولا ولكن كذلك راه ايران ماشي سهله ولا ما قاداش ولا ما قاداش تدافع على راسها ولا ما عندهاش تكتيكات ولا ما عندهاش امور اللي بها كتهدد واللي بها ممكن انها تشلل العالم كله الطاقه ديالو بزاف ديال الحوايجات وغتخلق واحد الازمه اللي هي كبيره. يعني عندها حتى هي خطط دفاعيه واستراتيجيات وكذا، والامريكان فاهمه هاد الشيء. هاد الخلوطه الجلوطه كلها تتعطينا واحد الخلاصه ديال ان المخاوف ديالنا والمخاوف ديال العالم كله والبشريه كلها ديال انه ممكن نوصلوا لواحد السيناريوهات اللي هي كبيره من حيث التاثير الاقتصادي على العالم وعلى البشريه، راه ممكن تكون كبيره. اما خلاص الحرب وداك الشيء اللي كيتنتج واللي واقع نيت في ارض الميدان والمدنيين كيموتوا والناس اللي ما عندهم لا ساس لا راس في هاد الشيء ما دايرين لا بيديهم لا برجليهم، هذيك هضره واحده اخرى. والله يكون في عوان دوك الناس، ونتمنى السلم والسلام والامن والامان لهم. ولكن هذا هو واقع الحال وهذا الشيء اللي كاين، وحتى واحد ما عارف المآل ديال هذه الحرب. واش حاليا الهجمات متوقفة؟ الهجمات لا زالت مستمرة، ولكن المتوقف والمعلق هو داك الشيء اللي قال ترامب على انه غيتهجم على المحطات ديال الطاقة، الكهرباء، النفط وبزاف ديال الامور، ربما حتى المحطات ديال المياه، حتى يعني شلل نيت اقتصادي بغا يرجعهم 20 عام للور. ولكن
كذلك إيران عندها واحد النقاط ديال الضعف اللي مصيداها وشايفاها وتهدد وتقول لك بأنه إلا درنا هكا غنديروا حنا المنطقة ككل. إلا داروا هاد المنطقة ككل راه الاستنتاج واضح وباين، هو أنه النفط اللي كيجي من ديك المنطقة راه كلشي غيتضرر لأنه الكهرباء مهمة، هو أنه السكان ديال ديك الجزيرة العربية ودوك البلايص كلهم راه الأغلبية يعتمد على مياه التحلية ديال البحر. إذا تقاسوا وتضربوا هاد الناس فين غيشربوا؟ زيد على ذلك أن المنطقة كلها تقريبا فيها أبراج سكنية، يعني سنسورات وبزاف ديال الحوايج، كيفاش غتطلع كيفاش غتهبط يعني أزمة كبيرة. زيد عليه أن الطاقة وهادشي كله راه مترابط وتداخل وشي كيشغل شي، يعني غتكون أزمة في البترول، أزمة في الغاز، أزمة في النفط، المشتقات، كل هذاك الشيء كله غادي يولي في واحد الأثمنة اللي هي مرعبة وكبيرة. زيد على داك الشيء التأثير ديال هاد الحرب كلها وهاد التصعيد وهاد التصريحات، راه أي تصريح دابا كيأثر على البورصة في العالم والأسواق والتجارة والتداول وبزاف ديال الحويجات. والعالم يترقب، وواقع الحال هو هذا. واش كاين اللي غيضمن لك ويقول لك راه غدا هكا ولا غدا هكا ولا الله اعلم؟ علاش؟ لانه فعلا الناس اذكياء وعندهم عقول وكاين محللين ويستحضرون سيناريوهات، السيناريو الاول، ها الثاني، ها الثالث، ها الرابع، ها الخامس، عند الجانب الامريكي كتمشي عند الجانب الايراني، ها السيناريو الاول، ها الثاني، ها الثالث، ها الرابع، ها الخامس، بزاف ديال السيناريوهات. اذا تسلك هذا السيناريو من هنا راه غيتضاد بهذا السيناريو هذا، وممكن يتضاد بسيناريو واحد اخر، واذا تسلك هذا من هنا راه ممكن يتضاد بهذا ولا بهذا، يعني خلوطه جلوطه. يعني الناس ماشي اغبياء، ولكن كاينين سيناريوهات وانت ما كاينش داخل العقل المقرر ديال امريكا ولا ديال ايران باش انك تعرف اش من سيناريو غيتخذ هنا، واش من ضد ديالو هنا، واش من واحد غيتخذ هنا، وشنا هو ضد ديالو هنا. داكشي علاش الامور مبهمه ويصعب مهما حلل المحللين، مهما حاولوا انهم، واحيانا فاش تخرج شي اخبار راه ممكن غير تكون اخبار تضليليه باش انه تقرا هنا وتحل هكا باش حنا نديروا هجوم. هادو تكتيكات وخطات، وكاين البروباغندا وكاين التسريبات اللي بغاوها يكونوا تسريبات، بزاف ديال الحويجات، لانه هنا تنهضروا على التخت ديال السياسه العالميه وديال الخبط وديال صافي واحد الحرب اللي كتلعب بالشطرنج، وروسيا والصين وحلفاء هنا وحلفاء هنا، رغم التصريحات اللي ممكن تشوفها في الاعلام وكذا، ولكن كذلك كاين حوايج اخرى في الخفاء، وكذلك في هذا الطرف. يعني احنا كنشوفوا داك الشيء اللي واقع ونعلق عليه، والعالم يترقب ويتمنى يعني انه هاد الناس يحبسوا، لأنه هذا الشيء بزاف، ولأنه العالم البشرية لا تستطيع أن تتحمل كل هذا العبث.